ماسك ما بعرف ليش ما عم تجبروا بخاطره. كل ما بحط لكم تصويت ما بتختاروه. هلا اليوم ما بدي احط ماسك، نسيت، سمعت كثير شغلات اساس بدي ارجع او اخذ shower، بس تكاسلت والله، فرح اجرن. هاي اسمها مثل ال medicine. نقطة لما حطيتها حسيت فيها زيت. okay هلا انا كل فترة بغير عنه من قبل. عناية على شعري. ليه؟ ما بقدر، بس مع ذلك ما لازم نجيب لها. والله خايفة يعني، والله معكم حق. مرطب الشفايف، فلانه سامحت لها انا استفزيت، بس هاي لا ما مرطب شيء تقريبا يعني. اي والله هيك صعب هون، هيك بتطلعوا يعني الساعة 7 8 الكل في عرفوا يعني كل واحد بحاله. مسكنا معك. هال concealer بعد اليوم قررت ودمجه كمان، بس تأثير.